لو ما شفتش الجزء اللي فات من حكايه تاكاميتشي ناموتوكو ريفنج الموسم الرابع مانجا ملونه فروح شوف الاول. وده طبعا لو حابب تعرف الحكايه من اولها. في الجزء اللي فات شفنا ازاي اشتعلت المعركه الكبرى ما بين اقوى 3 عصابات في المدينه، وهي عصابه برهمان اللي بيرأسها سينجي وكاوراجي، وعصابه روكار اللي بيرأسها ساوز، وعصابه مانجا كانتو اللي بيرأسها ومايكي كين. شفنا كمان دخول السنه الاسطوري في مواجهه مباشره ضد ساوز، ودول هم جماعه بينك ووكا. وعرفنا كمان مودو كاكوتشي وازاي انضم لعصابه روكاري تانداي. ده ما انضملهاش بارادتي يا جماعه، ده انضم لها بالقوه. بعد ما خلص ساوزي كان هيخلص على كاكوتشي خالص، وفي اخر انفاسه بيستسلم وبيقرر الانضمام لعصابه روكاري تانداي. وطبعا احداث ثانيه كتيره هسيب لك قائمه التشغيل تحت في الوصف، موجود فيه الفيديوهات كامله عن الموسم الرابع. وتعالوا نكمل باقي الحكايه. القتال لسه مشتعل ما بين الثنائي الاسطوري في مواجهه ساوز، والمعركه على شدها. ايوه يا جماعه، دول هم بينكو وكا ضد ساوز. لسه ساوز خلاص هيضرب وكا، ولكن سرعان ما بيتفاضل الضرب وبيديله برجل بيفرتك حرفيا. ده ايه الجمدان والحلاوه دي يا وكا؟ هل بيسكت على كده؟ لا والله، ده بيخش كمان على ساوز وبيضربه هاتك يا دعك. ده بيقدر حرفيا يصيبه اصابات خطيره. اعضاء عصابه روكاري تانداي حرفيا مصدومين. دول يا جماعه فاكرين ان الزعيم بتاعهم ساوز ضعيف، وكمان مش مصدقين ان وكا بالسرعه دي. ساوز بيقول ها بقى هي دي قوتك؟ طب تعالى يا عم انا هوريك انا مين. وحرفيا قبل ما يخلص كلامه بيلاقي بينك نازل عليه. ده بيقدر يا جماعه يرجع لورا 3 متر حرفيا. دول برضه يا جماعه الثنائي الاسطوري 2 من اقوى الاشخاص في عصابه برهمان، واكيد طبعا ما يستهانش بيهم نهائي. اعضاء العصابه وتاكاميتشي حرفيا مظلومين. ده قدروا يرجعوا ساوزي وبلاكما واحد 2 متر ورا، وبرشاك توكل فاكهه وبقوه بينك الغاشمه. هذه هي قوه ثنائي جيل التنانين السود الاول. الاثنين طبعا بيحيوا بعض اللي هم بينك وكا، بيقولوا لبعض عاش والله ساوزي ده اصلا ضعيف من الاول، هو مين اصلا عشان يقدر يتغلب علينا؟ ساوزي بيقول لهم انتوا مجانين ولا ايه؟ انا ايام ما كان عمري 12 سنه قتلت الشخص اللي بقول له ابويا، ده انا فضلت اضرب فيه لحد ما مات. كمان ساوزي بيقلع التيشيرت وبيوريهم الندبه بتاعت المسدس، وبيقول لهم كمان في سن ال 14 سنه عشان نتغار على منزلي اودت بحياه والدتي في اشتباك ناري، وبهاتين الندبتين وبين الحياه والموت نضلت. انا فضلت عايش وكان كل طموحي بس ان اكون اقوى واحد، ولكن في النهايه عجزت عن ايقاف هذه الرغبه، وده اللي بيشبهه بالاندفاع المظلم. عامة ساوزي بيغضب على بينك ووكا على الاخر، وبيقول لهم بقى هي دي قوتكم يا ابني؟ طب ده انا حرفيا كنت بختبركم في المعركه اللي فاتت، والسرعان ما بيخش عليهم وبوكسات من كل ناحيه. ده حرفيا يا جماعه ساوزي مش راحب منك ولا وكا نهائي، بيقدر يصيبهم الاثنين اصابات خطيره. وبيقول لهم فوقوا لنفسكم، ده انا ساوزي يا ابني، مش انا اللي هتهزم بالسهوله دي. وبفضل رغبات ان هو يصير اعنف واحد، فقدر في النهايه يوصل للي هو عايزه. لسه برضه يا جماعه مش عارفين مايك بمستوى قوه ساوزي ولا لا، ولكن الفيديوهات الجايه هتثبت. المهم تاكاميتشي وتاكيوما حرفيا مصدومين. ده قدر يهزم الثنائي الاسطوري دفعه واحده. ده فعلا يا جماعه ملقبينه بالوحش مش من فراغ. المهم سينجي بتخش على الخط ضد ساوز، وبتقول انت فاكر نفسك قوي ولا ايه؟ ما تبقاش مغرور يا عم ساوز، فانا كفيله بنفسي بس اخلص عليك. وعامه انا هوريك قوه زعيمه عصابه برهمان. وفي المرحله التاليه من المعركه الكبرى سينجي ضد ساوز، هو كمان مايكي كين ضد كاكوتشي. المهم كاكوتشي بيروح لمايكي كين وبيقول له ايه يا عم، انت مش من طبعك انك بتتفرج بس، انت دايما يا مايكي كين كنت بتتدخل في المعارك. مايكي كين بيقول ما يخصكش يابا، فلو انت عايز تحارب روح حارب بعد عني، انا جاي هنا عشان اتفرج بس. كاكوتشي بيقول له في احلامك انا مش همشي من هنا، فانا طول عمري كان نفسي اقاتلك يا مايكي كين. قال له هلا تقاتلني انا؟ طب تعالى يا عم. وبنروح للسينجي وساوز. تاكيوما بيكلم سينجي وبيقول لها اللي انت بتعمليه ده غلط، انت مش هتقدري تتغلبي عليه يا سينجي، فانت هيكون قدامك الكثير من الوقت عشان تقدري تقتليه، فممكن انا وبينك ووكا نتعامل معاه، خليك انت بس. سينجي بتقول لتاكيوما اسكت يا عمي، شكلك ما تعرفش قوه زعيمه عصابه برهمان. بتقول له كمان انا ما كنتش عايز المعركه تمشي بالطريقه دي، ولولا التهور بتاعك يا تاكيومي ما كانش زماننا في الحاله دي. انت السبب يا تاكيومي، ما انا من الاول قلت لك بلاش، ولو الامور بقت على الحاله دي فستنتهي عصابه برهمان. المهم سينجي بتخش على ساوز، لسه خلاص ساوز هيغفلها ويديها بوكس. وحرفيا يا جماعه تاكاميتشي وتاكيوما مصدومين، دول فاكرين ان الضربه جاتت في سينجي، ولكن على مين يابا؟ سينجي بتتفاداها وبترجع لورا. دي برضه يا جماعه الزعيمه من القاده الثلاثه العظام. تاكيوما بيكلم سينجي بيقول لها كفايه، فانت برضه بتجادلني من قدره بينك ووكا، وكمان مفيش طريقه انك تفوزي في المعركه دي. تاكيوما بيكلم تاكاميتشي وبيقول له اصبحت سينجي من الثلاثه العظام بسبب مساعده الجيل الاول للتنين السود لها، وان سينجي نفسها عاجزه عن تدبر امور هذه المعركه بنفسها.
ياكيميشي بيقول اللي بيحصل ده سيء جدا. تاكيومي بيكلم سينجي بيقول لها ده كله كان غلط يعني، بس اهم حاجه مش عايزين نفقد اعضاء تاني. سوزي بيكلم سينجي بيقول لها انا لو بدالك اهرب والله. عامه يا سينجي فمش انت المقصوده من المعركه دي، وبما انك انت مصره انك تحاربيني فالموت لعصابه برهمان كلها. لسه خلاص سوزي هيخلص عليها بالضربه القاضيه. سينجي بتقول لي يا ابن المجنون انت فاكرني ضعيفه ولا ايه؟ فانت شكلك ما تعرفش امكانياتي الحقيقيه. المهم سينجي بتتفادى الضربه بسهوله وبتقدر تمسك ايد سوزي. لسه خلاص سوزي حرك ايده الثاني عشان يخلص عليها، ولكن سرعان ما بتنزل عليها وبتقدر تصيبه اصابات خطيره. دي مش رحمه نهائي يا جماعه، ضرب من كل ناحيه. وتاكيومو بيفتكر كلام سينجي لما قالت له المال هو القوه في الوقت الراهن. تاكيومو بيقول لها طيب يا عم بس انت ايه مدى قوتك؟ سينجي بتقول له ما تقلقش يابا فانا قوته ضعيفه خالص. وده يا جماعه عشان سينجي ما تقولش لتاكيومو ان هي قويه، فبالتالي طبعا تاكيومو هيهمل التدريبات بتاعته مش هيكون قوي، فقرر تخبي قوتها الحقيقيه. وبالفعل بتقدر توقع سوزي على الارض. ده خلاص يا جماعه شكله ابن الحياه والموت، ودي هي القوه الحقيقيه لزعيمه عصابه برهمان. ولكن هي ايه قصه تاكيومي؟ معقول يكون كان شخص طيب في الماضي وكمان اللي حصل له خلاه بالطريقه دي؟ هل معقول نعدي سلسله طوكيو ريفنجر من غير ما نعرف ماضي تاكيومي؟ لا والله المره دي ساروي لكم حكايه فرد سابق في عصابه التنانين السود، وده الرجل المدعو تاكيومي اكاشي. وتعالوا نخش في ذكريات الماضي. وقتها في الماضي ايام برضه ما كانت العصابات لسه شغاله، ده قدر يسيطر جيل التنانين السود الاول على البلاد، وده طبعا بوجود تاكيومي نائب للزعيم. وده يا جماعه كان شخص كل قرارته بس ان هو يبدا الحرب وينهي الحرب، يعني بالبلد كده هو المتحكم بالنهايه والبدايه، وفي الوقت ده طبعا سموه سيد الحرب. المهم في الماضي ايام ما كانوا اطفال واحد بيكلم صاحبه بيقول انت وصلت ازاي يا عم للمسافه دي؟ فانا بعتقد ان الارتفاع عالي جدا. وبيقول كمان في نفسه انا من زمان وانا كنت فتى عادي خالص لا امتلك اي قدره حقيقيه، كان مستواي طبعا معتدل وتحديدا في الرياضه ده ما كانش متميز نهائي. وطبعا صديق طفولته ده يبقى هو شنتشيرو سانو. الشخص ده يا جماعه كان محبوب بطريقه غامضه لدرجه ان الناس كلها كانوا بيكونوا حواليه بدون سبب، ورغم هذا ما كانش لسه استخدم العنف. المهم شنتشيرو سانو بيكلم صاحبه ده بيقول له ايه رايك يا عم تحط رجلك على الحديد فما تقلقش يابا انا همسكك والدنيا هتكون تمام. ولكن شنتشيرو سانو ما كانش بيتخانق مع الشخص الا اللي اقوى منه، وطبعا عمره ما انتصر نهائي، وفي النهايه كان بيبكي. علشان كده اطلقنا عليه لقب الملك الضعيف. وحتى كمان اللي اتخانقوا معاه في يوم من الايام هو بيحبهم. عارفين يا جماعه ده كان مصاحب مين؟ ده كان مصاحب يا جماعه الهويه الحمراء والفهد الابيض. الاثنين دول يا جماعه كان من اقوى الاشخاص في المدينه، ده حرفيا ما كانش في حد اقوى منهم. عامه حكيت قصتهم كامله في الفيديو اللي فات، وده طبعا لو حابب تعرف الحكايه منولها. المهم الاثنين دول بيقولوا له احنا مهتمين جدا بالسنه الاسطوري اللي هم بينك ووكا، وده طبعا لانهم دائما كانوا بجانب شين. وكمان بيقول لهم رايكم نكون عصابه لنا احنا، وطبعا اللي هيكون النائب بتاع العصابه دي يكون هو تاكيومي. تاكيومي حرفيا مصدوم من الكلام اللي بيسمعه ده، مش مصدق ان هو هيكون نائب العصابه. ومنذ تلك اللحظه صار تاكيومي نائب لاكبر عصابه في اليابان. كان حرفيا الناس كلها بتهتف باسمه وبتقول له سيد الحرب، وده اللقب اللي اطلقوه على تاكيومي في الماضي. المهم وبعد فتره القاده بيقولوا لتاكيومي ان احنا هنحل العصابه دي. تاكيومي بيتصدم وبيقول لهم ليه عايزين تحلوها؟ فاحنا خلاص يا جدعان حققنا الحلم بتاعنا بان احنا نكون اقوى عصابه في اليابان. قال له بكل بساطه عشان ما فيش حد افضل مننا هنا يا جدع، جو العصابات ده بيجي ممل، ما فيش اي حد هنحاربه، وفي هذه المرحله لن يكون استمرارنا الا التنمر على من هم اضعف مننا. تاكيومي بيقول له معقول عايز تتخلى عن كل ده بسهوله؟ ده احنا قدرنا نعمل قوه وتاثير كبير في جيل التنانين السود. بيقول له حتى برضه سيبك من ده كله، فانا في المدينه بتعامل على اساس ان انا شخص من النخبه، وطبعا كل الناس بتحترمني وبيحبني، ده غير كمان كميه الفلوس اللي معايا واللي انا عايش حياتي حرفيا بالطول والعرض. فلو تم حل العصابه دي كل حاجه هتضيع من ايدي، انا حرفيا هكون مواطن زي حد في الدوله. وبالفعل بعد 5 سنين انتهت هذه الحياه، واصبح تاكيومي على ديون متراكمه، وعلى هذا المعدل حياته في خطر. وكمان هو قاعد في امان الله وصل له خبر مقتل شين، ولكن للاسف ما كانش مهتم بكل اللي بيحصل حواليه ده كل اهتمام ان هو يشتغل ويجيب فلوس عشان يقدر يسدد من اللي عليه. وبعدها طبعا بيظهر مايكل منيع من عصابه مانج طوكيو، وبيروح لتاكيومي بيقول له راك يا عم نكون عصابه سوا. قال له تاني يا ابني هو انا كل حد يجي لي يقول لي كده؟ قال له ما تقلقش يابا المره دي مش هنحل العصابه نهائي. وبعدها مايكل بيعرف تاكيومي على شقيقين داماتي واللي هم طبعا بينك ووكا، وبيقول للاثنين دول مفيش حد قدر يهزمهم، وعامه فانا بس مش محتاج غير شخص اثق بيه. وقعدت عمال ادور كتير لحد ما لقيتك انت يا تاكيومي، انا محتاجك انك ترشد الفريق بتاعي. بيقول معقول هيكون دوره مهم بالطريقه دي في العصابه؟ ولكن سرعان ما تاكيومي بيبكي وبيقول انا كمان مفلس مش معايا فلوس، ده انا كميه الديون اللي عليا لا تحصى ولا تعد. ولكنهم طبعا قبلوا بحال على اساس ان هو مديون، ويقرروا ان هم يسددوا كل الديون اللي عليه.
المهم بنرجع لارض المعركه. تاكيمو بيكلم سينجي وبيقول لها ما تتعبيش نفسك، فكل ده كان غلط يعني، انا اللي خسرت كل حاجه من البدايه. عامه انا كان كل هدفي اللي في دماغي ان اوفي بمبادئ برهمان. سينجي بتقول انت اخطات الفهم يا عم تاكيومي، كل ده عامه ما كانش خطأ، فده كله كان مسؤوليتي انا. تاكيميتش طبعا مظلوم للكلام اللي بيسمعه من الاثنين دول، هو عامه مش عارف هما بيتكلموا عن ايه. ولكن تاكيمو بيكلم سينجي وبيقول لها انا ما قدرتش اوقفه، وبعدها سينجي بتقول له عادي يا عم ولا يهمك. ففي النهايه برضو انا المسؤول عن موت دراكن، وهذه هي خيبه الامال المعقوده على زعيمه عصابه برهمان. هو كمان سينجي بتكلم تاكيومي وبتقول له احنا كل اللي في ايدينا ان احنا نعمله دلوقتي ان احنا نخلص على الحقير ساوزو دلوقتي. ساوزو بيقول لهم ها بقى يا ولاد العبيط عايزين تخلصوا عليا؟ طب انتوا فاكريني ضعيف زيكم ولا ايه؟ ومن هنا اشتعل محرك المعركه. الفريده سينجي كوراش زعيمه عصابه برهمان ضد ساوزو زعيم عصابه روكهاري كانداي، وهذه هي معركه بين الحياه والموت. ومن هنا هنقف. استنونا في الاجزاء الجديده من حكايه تاكيميتشي انا موتوكي ريفنجر الموسم الرابع مانجا ملونه. فما تنساش اللايك والاشتراك لان ده بيفرق معاك جدا في جوده المحتوى اللي بنقدمه، طبعا بيخلينا نقدم محتوى افضل واسرع للمتابعين. واهم حاجه ما تنساش تصلي على سيدنا محمد وبس كده. جود باي.